بويا شلون الماي اليوم بويا؟ بويا الماي هسه عوفنا من السالفة مال الماي. ذاك اليوم انا قلت لك، انا قصدي بويا ذاك اليوم انا قلت لك بويا ماي ارد اسبح. بويا على كيفك انت هسه، مايتك انا ماخذ بويا. ذاك اليوم انا ردت اقول لك اريد اروح للقاع لقطنا رطيبات. بويا احكي سولف. بويا الدود خله ولا بويا الماي ارد اسبح. بويا اريد اروح للقاع على لقطنا الرطيبات، لقطنا السطل. بويا روح شلحناه بجوك. بجوب ابويا؟ ايه بجوك. يلا ابويا اودعنا. الله وياك. خل نغسل ابويا، بس خل نغسل. ارد اسبح. اي والله صار لي قد ما مثل الرطيبات، سنة طويلة. هنا هاي ابويا سوي لو شوفها هي شي يسوي هاي الخلا خاسرينها. والله بلوى هاي الفروخ بالعباس نصعد عشان عندنا الرطيبات. يا علي يا علي يا يمه، يقول انا الرطب والشوق محتار والسلام تدري محا ما شنيت من الصغير الشوق قلبي شنو حباك. اليوم يريد يسوي لنا بطه والحين ولا والهار الربع اليوم ماكو لا هاي ولا باي، ماكو كش. نفتح هاي نوديها لابوي فيصل علي ماكو. يا عدل يا ابو حسن. ابوي يا يمه ولك يمه يا يمه. وين تعال وين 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 ماشي هاي وين بدو الحبيب وين وين بدو وين شنو؟ ولكم بويا هبلي هبلي بيك بويا بيك بويا. امشي امشي امشي. وقف هنا 5 7 بويا، كان الوسخ قب عليك اليوم. اقول لك بويا بس اخاف عليك، خاف تتفطر وهاي ميتي. بويا لقيت غالي من ودتنا يمر رطبات. ايه بويا لقيت رجليك واحد يصيح علي. تفطر هذا تفطر. امي لا انا ابوك ولك انا ابوك ولك انا ابوك ولك. اهم من السالفة شنو؟ اهم من السالفة شنو؟ بويا انا اقول لك انه قاعد يمر رطبات. شوف عدى الدم، شوف الدم، شوف شبيك طلعت من الشجرة يا رجالي. هاي واوا بي واوا ابويا واوا. وقف لي شوية، وقف صار هواي ما سابح الا تفطر شوية. تفطرت. وين شاقه بدو بس عاجي وين تفطر. هاي الراد لك هاي زافلين، هذا زافلين دهن زافلين. ايدي وين شوف ايدي. وياك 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 من عندي وياك. قصتك قصتك انا من السالفة شيء. وين رحت غادي طلع زريره. واحد يصيح ويا واحد يصيح. اوه طقول بطابوق. واحد مشينا خلينا نشوف. هاي طابوق ابوي. شوفوا ويا شنو هاي؟ غابة بس البدو البدو وراي. البدو هنا حتى تصير طابوقة بنت امي يا ابوي. انا البدو وراي ابوي. البدو البدو انا بيها سكر. البدو ابوي البدو انا بيها سكر. البدو ابوي بدو تعال شوف. ابويا شنو ابويا؟ من ذاك اليوم قلت لك ابويا، من ذاك اليوم قلت لك نحن على مشتاقي، نحن على مشتاقي، نحن على مشتاقي، نحن على ولا ياكل ابوي.